بالنسبة لي انا الصديق هو الاول، حيت هو اللي كنت عرفتو انا النهار الاول. بطبيعة الحال. بالنسبة لي انا. هذه صلاح الدين بيد، السن 27 سنه. كريم العسري، عندي 24 عام. جينا نسولوا بعضياتنا ونزيدوا نعرفوا راسنا كثر. كيفاش بنت ليك اول مرة شفتيني؟ ناري، هادشي شنقول لك، هي الصورة الاولى يعني كتكون ضروري كتعرف الصورة الاولية ديال شي واحد، ولكن تقول هذا كلشي متكبر. لا، الصراحة في الاول يعني داكشي اللي كان كيبان من البعيد هو اللي كان في الجوهر ديالك. ياك؟ صراحة. ما كنتش كنبان انا متكبر. لا، الصراحة وهذا. داكشي الا مراتك ما حملاتنيش وشرطات عليك تبعد مني، اش غدير؟ هذا سؤال فاصل. هذا سؤال دابا عرفتي شنو هو؟ حبستي لي العقل ديالي، حيت علاش؟ حيت نعاونك شويه. تعاوني. بحال دابا مثلا شي واحد كتعرفو مده طويلة وتعرفتي على شي بنت من وراها ونويتي معاها الحلال، بغيتي تكمل معاها حياتك، ولكن ديك البنت ما ارتاحتش لذاك الصديق يعني اللي كتعرف، بحال دابا مثلا انا، يعني شنو القرار ديالك في هذه الحاله؟ بالنسبة لي انا الصديق هو الاول، حيت هو اللي كنت عرفتو انا النهار الاول. بطبيعة الحال. بالنسبة لي انا. هذه عندك انت تبدلني. لا، ما تخافش. شوف، هذا اللي جاوبتي عليه، انا عارفك. صريح. عارفك صريح، عارفك كتعرف لي مزيان. شنو اكثر حاجة كتفرحني؟ تفرحك انت؟ اه، وكون صريح، هذه شوف. خفت لا نقولها ويشدوك منها، يحرموك منها. لا، قول قول. الصراحة الحاجة اللي كنشوف انا كتفرحك يعني مثلا يعني استقرار في السوشيال ميديا، يعني في التفاعل. صراحه. صراحه. انا شوف ملي تنشوف انا motivation عندك انا كنشوف. هذيك motivation، تشوف انا تشوف ديك التفاعل. هي الصراحة انا راه في تلقاني ديما ناشط، تلقى داك الشيء غادي هابط. هو اخيب حاجة يعني التفاعل تربطه يعني بال moral ديالك، هذه يعني هذه هي الصراحة ما كايناش عندك هذه، ما عرفتش. الصراحة راه خايبه. واش كاينه عندك هاد اللعيبة هذه؟ هي صراحة كاينه شي الصراحة انا كاينه الصراحه. تنغبر عاوتاني حتى هذيك راه كنغبر فيها. شنو ال plan اللي يقدر يخلي الصحبة ديالنا تسالي؟ انا كتربيت في عائلة حنا ريافه، ما تزيكزاكيش معايا. انا سير معايا نيشان نموت معاك، زيكزاكيتي معايا تنعقلش انا. بحال نيشان نيشان. شي حاجة اللي يقدر يديرها معاك شي واحد اللي يعني ما تقدرش تدوزها، تبقى ديما ما تنساهاش بالزربه. هي كما قلت لك ما تزيكزاكيش معايا، ما تحاولش دير معايا شي حاجة. يعني تكون بنادم يكون جدي معاك. يكون جدي معايا نموت معاك. ما تخافش، انا تقريبا بحال زيكزاك. هي انه انت تكون ناوي مع انك تمشي معاه نيشان، تكون معاه جدي، وزعما تحتاجي شي تلقاه في اي وقت، ولكن هو تيكون ناوي شي حاجة اخرى. الا شي واحد قال لك وصف لي كريم؟ غادي نقول لهم يعني واحد السيد يعني بالدارجة ديالنا عطاش، يعني ما كيشرطش اول حاجة، وهذه حاجة مزيانه تتعجبني انا في الواحد، يعني ما كيتشرطش بزاف، يعني اي حاجة يقدر يديرها، فهمتيني؟ طيح شي حاجة في راسي. والله مزيان، حيت الحياة راه تقدر تحطك في اي موقف وخاص الواحد يكون مستعد لها. شنو الحاجة اللي كنديرها وما كتعجبكش؟ كتسمعش النصائح حتى هي ما نصحك. هي الصراحة نصحك وانا داك الشيء كامل اللي تنعطيك. هو الصراحة نجاوبك على الجواب ديالك، هو دابا بعض المرات كيكون مثلا النصيحة ديالك، ولكن الموقف ديالك كيكون يعني واخد واحد شوية فلسفية اللي ما عرفتش كيفاش نوصلها، يعني كتكون عندي نظره ما عندكش. ولكن مع راسي قاصح الصدار خصني ندخل لك ديك الفكرة. ولكن انا بعض المرات خاصني نبقى نجاوبك بالنظرة اللي عندي باش انت تقتنع بان ديك الفكرة عندي. متعصب ياك. تقتنعوش في الاخر جوج. شنو هو اخيب plan درت ليك وما نسيتيش؟ ناري بلانات، انا واحد فيهم. هو يعني بلانات plan خايب ما كاينش، ولكن كاين واحد ال plan عندك هو كتانيلي، يعني plan كتقدر تانيلي في اي لحظة، فهمتي؟ يعني في اي يكون قريب يعني cancel عندك نتايا كي والو. صافي. صافي، يعني ما كتعطلش، ما كتفكرش. هي صراحة هذه قاعدة فيا تنبغي نحيدها منك، ولكن صافي مشات هكاك من الصغر. يعني هذا ال plan كما تقريبا حتى هو عنده نفس النظرة، يعني كتكون جدي من واحد الحاجة وهو يقدر ياخذها باستخفاف، يعني ما كتكونش عنده، يعني ما كيكونش عاطيها واحد الاولوية وانت عاطيها اولوية اكثر منه. سؤال عاطفي هذا، وجد راسك. سؤال عاطفي. امتى اخر مرة بكيتي فيها؟ امتى اخر مرة بكيت فيها؟ واحد المرة كنت حقرت، وديك المرة ملي كنت حقرت بقى فيا الحال بزاف، صافي هذاك الشيء كان طرا لي في الصغر. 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 صافي من تما ما بقيتش نتاثر بشي حوايج دابا، يعني واخا طرا لي دابا شي حاجة حاليا كما كانت صافي ما نبكيش عليها ولا شي حاجة، صافي تنقول فيها خير. We love this. We love this. We love this.